هذا كم كيلو من يوم نشك؟ هلا نحن اليوم ان شاء الله حنشك بين ال 650 وال 700 كيلو ان شاء الله. طب هذا مو غلط؟ يعني ما بقول عنه مثلا بتطلع ريحته او بخم من جوا؟ صديقي طول ما هذا اللحم نحن بنكبسه ومنتقله صح؟ تمام. ما بينضرب. تمام. يعني طول ما في يعني هلا انت هون تفرج عليه، حط ايدك هلا بس يطلع، حط ايدك فيه بين اللحم بتلاقي قاسي. قاسي صح. ليش؟ لانه مكبوس، مكبوس على بعضه البعض. okay تمام. يعني طول ما في فراغات بينضرب، اما طول ما هو كابس اللحم على بعضه يعني ما في هواء ما في مي باذن الله الشيف بهاء ما بيصير عندك اي مشكلة بالسيخ. الشيف بهاء عم يعطينا اسرار المصلحة. شيف نحن حنتركك، انا حابب اشتغل معك صراحة بس مو شغلتي، شغله المعلمين. تمام. يلا حاتركك تشك هلا شوي، بشوفك فوق على نشوف بعضنا فوق. على راسي يا شيف. يلا يعني بسم الله الرحمن الرحيم. يعني الفتله فتله معلم. يا عيني يا شيف، يا عيني يا شيف. تمي نحن حنبلش بيع لاكبر شيخ شاورما. سعر السندويشه اليوم عم ناخذ، عم تاخذوا 10000 صح؟ 10000. 10000 ليرة سورية للسندويشه الوحدة. طبعا ما شاء الله عالم كثير دافع على الدور، لسه ما بلشنا بيع، عم نستنى يصير دقيقتين ثلاثة. طبعا كل ريع هذا الحفل او هذا السيخ رح يروح لجمعية دفا برعاية مؤسسة الشيخ السوري. يا عيب، انا بحب الدب. بدنا نحاول شو ما نخلي ولا وحده تهرب منا. هوب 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 هوب. هذا هو. بدنا مايونيز شيف كمان ولا شو؟ لسه كمان؟ بده يتعبني. يي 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 يي. هوب. ابشر عربي يا رضا. يلا معلم. يلا شيف. مايونيز. الله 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 الله. خالص شيف. الله يستر له.